واحد، اثنين، يوميات سوري بامريكا. خلينا نروح على المول، ناخذ لفه عادي. السلام عليكم اخي، كيفك؟ ثلاث فنانين. محمد اوسو، عمرو دياب، تامر حسني، فارس العصر. طيب اذكر لي اسم ثلاثة من الصحابة. شفتوا شفتوا شلون ما بيعرف؟ شفتوا بعرف والله، بعرف والله. خليني اجرب احطه بكرسي المساج 5 جنيه، شوف هيوافق ولا لا. الجهاز عم يفرتك لي ظهري. عندك هنا الممنوعات يا صاحبي، قولوا لي افريقيا عندنا ممنوعات برضه. هنا البنطلون الاميري. دخلت على محل دباديب، خلينا نتصور معه. حبيبي هذا دبدوب ابليس والعياذ بالله. بما انه انا وميسي رفقاته عملنا فيديو مع بعض، خليني اشتري هي. كان زمانك سندويتش كبده هناك. نعمل تحدي انا والشباب. برهومه، برهوم برهوم، الله عليك يا برهوم اللعيبه. نحلي، ناخذ لفه. هي البحيرة بيزتوا فيها مصاري وبيتمنوا امنية. طب الم الفلوس انا افتح مشروع ولا ايه؟ استغفر الله العظيم. لقيت هي المفروض انه هي لعبه يعني تستحق الشراء، يعني شيء اسطوري. ثمنها 40 دولار. اكل بيتزا ويلا نطلع مشوار مع الشباب. وصلنا معلم على البحر. الراجل ده شكله بيحاول يروح حرف ال N اللي في جاتا. الهوا كان كتير منعش. شوف العصفور، شوف شوف. stop معلم، هصمم لك صورة هلا، بتروح تبعت على group العيلة وهيسووك ال admin. صوت صفير البلبل هيج قلبي الثمين. واعمل لي follow اذا بدك تشوف يومياتي بامريكا.